الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي السلام عليكم. اليوم جيتكم فيديو جديد نحكيكم على الطريقة تاعي كيفاش جهزت الكناري وبالتحديد كناري ساتيني. كيفاش وجدولي في مجال ما شاء الله كاع واجدين لي مال كاع الله يبارك يغنوا، وهذا كاع يعطيكم التوفيق تاع الله ليا. معظم الطيور الكناري تاعي وجدتهم بالفيتافون. الفيتافون تتباع عند الفارماسيون، هي دواء تاع دراري صغار. استخدمتها لمدة عامين ولا كتر بالك، وفيها ريزلتا ما شاء الله. نحكي على طريقتي وانا كيفاش جهزتهم، كيفاش وجدت الكناري تاعي. الفيتافون تخدم بها ما شاء الله. ندير 5 قطرات في البيفات قريب كومبلي في حتى الترياله تاع البيفات السخاني. كاين اللي يقول لك تمرض، ما تمرضش. الماء وحده تخليه في البيفات كتر من نهار راح يمرض لك الزاوج. خليك مدايرلو دواء فيه ولا كاش عكسه. تما لازم كل يوم تبدل لهم الماء هذاك 5 قطرات في المشربيه 24 ساعه، عاود بدلو ما تخاسر والو. 5 قطرات واحد اخرين وكل يوم هكذايا. ومن ذاك عطي لهم خل التفاح للوقايه. كل واحد فاش يوقي الطيور تاوعو. ما شريت لهم نحكي على هذا العام. ما شريت لهم الادي 3 الادي 3 مليحه بزاف. خدمت بها العام اللي فات واني نخدم بها هذا العام. يقول لك في النوتيس تاعها دير 4 قطرات في نص بيفات في 40 مليلتر. 40 مليلتر طيح لك ابي فري قريب نص بيفات. انا ندير 5 قطرات في نص بيفات. وبيان سير كل يوم تبدل لهم الماء هذاك. مليحه للزاوج تاعك، يوجد ما شاء الله. كيما انا كانوا واجدين كامل. تما مديتها للخصوبه باسكو هي تتمد للجهوزيه باش تجهز الطير تاعك، وتتمد باش الخصوبه للاناث ولا للذكور، وفيها نتيجه يعني ما شاء الله. وقبل هاد الادويه وكامل لازم تكون على يقين باللي التوفيق من عند الله. تما هاد الدواء والفيتافون والادي 3 اللي يستعمل النيكتون ولا الفيرتيفيت هادو كاع سبب. يقدر الزاوج ما تمدلو والو ناتيرال وتلقاه واجد ويقيس البيض وعادي ما تلقى حتى مشكل. وهذه هي لازم التوفيق، لازم تكون على يقين باللي التوفيق من عند الله. ما كان لا الادي 3 لا الفيتافون لا والو. لازم تكون على يقين من الاول باللي التوفيق من عند الله. الزاوج هذاك باش يغني ربي وفقوا لهذاك الشيء. فيما لا كيف باش بنات العش ولا دات البيض ولا وكلت ولا ما وكلتش، كلش من عند الله. لازم تكون على يقين بهاد العفسه باش تبدا تخدم. ما تكونش على يقين بهاد العفسه راح تكون عدة مشاكل في الانتاج ديالك. والتوفيق من عند الله. هذه كانت اليوم حكيت لكم على الطريقه تاعي كيفاش جهزتهم، وكانت نتيجه يعني ما شاء الله. كل الذكور جاهزين وكل الاناث ما شاء الله. والتوفيق من عند الله، وبالتوفيق لكل واحد. ربي يوفق ان شاء الله. فيما يخص الفيتافون هاي اللي عليه عامين، والادي 3 لازم تشري على واحد الثقة كونفيونس، باسكو كاين بزاف ادوية رايدة في السوق مغشوشة ومدرحة، اللي مخلطها واللي زايد لها عفايس زايد لها. تما لازم تشري على واحد الثقة. انا شريت على واحد في الصفصافة اخينا. نورمالمون ثقة انسان ما شاء الله. فيتافون تباع عند فارماسيان 18000 ولا 17500 ولا ماشي شحال. هايلي كاين الادي 3 قرعه صغيره وكاين قرعه كبيره. اللي عنده زواج شويه برك يشري قرعه صغيره ما كان لا هاديه. وان شاء الله تطيحوا في واحد الثقه تشريو عليه وتخدموا معاه. بالتوفيق.